وليداتي كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نشارك معكم اول نهار في رمضان، اليوم الحد. ايوا غادي نشارك معكم الطبيله ديال الفطور ديالي المتواضعة، غير قبلوا عليا وصافي الكبيدات ديالي. ايوا دوزنا النهار بخير وعلى خير الحمد لله. ايوا بريريد ديال اتاي، بيضات، شوية العصير، المهم راكم عارفين شليضه، بالاخص هاد القريبه البنات ديالي راه زوينة كتبرد الماء من داكشي. ايوا بنياتي راه غنشارك معكم واحد المسمن ديال القمح اللي كيجي رائع وكيجي بنين وصحي وكيجي محمر وزوين، نتوما غتشوفوا الطريقة كيفاش. المهم هنايا راني خديت جوج جبابن ديال القمح الكامل غادي نغربلهم، وخديت واحد الكاس تاع الفورص وهذيك النخال البنيات اللي خليت غادي نقرص بها المسمن ديالي. دابا نوريكم الطريقة. صافي غادي ناخذ شوية ديال الملحة، شوية حبي واحد القريصه ديال الخميره ديال العجينة، غير حبيبات ديال ما تكثروش الخميره البنات باش ما يخمرش لكم المسمن. واحد المعلقة صغيرة ديال العسل. صافي وراني غادي ندير الماء دافي باش غادي نعجن، ماشي سخون بزاف، ماشي، المهم يكون جاي البارد شوية باش ما يخسرش ليا المسمن ديالي. صافي الكبيدات ديالي وغادي انا غادي نعجنو في العجانه. ما تجريوش المسمن بزاف، خليوه شوية قاصح باش يجيكم زوين في الدكراس، حيت الا جريتوه ما غاديش ينجح معاكم. غادي يعجبكم كويداتي هذا المسمن، غادي يولي معتمد عندكم. صافي غادي نبقى نضيف بشوية بشوية ديال الماء حتى نكمل العجينة ديالي. صافي دابا راه غادي نحيدو من هاد العجانه، غادي نشوفوا القوام ديالو كي داير. دابا غادي نضيف ليه شوية ديال الزيت البلدية باش غادي نجمع العجينة، وغادي نغطيه، نديرو في بلاستيكه ولا نغطيه بالسلوفان ولا هادي بحال. المهم وغادي نخليه حتى يطوع معايا شوية، واحد نص ساعة بحال هكاك، حيت فيه واحد شوية الخميره، ما نخليوش اكثر من نص ساعة. صافي وغادي ندوز باش نقرصو، نوريكم كيفاش الطريقة ديال الدكراس. صافي هنايا في هاد اللحظة هادي راني غادي ناخذ شوية تاع الزبدة ديال البواطه، وغادي نضيف عليها واحد نص كاس تاع الزيت، وناخذ ديك النخاله اللي غربلت من هذاك الطحين اللي درت به المسمن، وغادي نضيف واحد الخماره ديال خمارة حمراء، وغادي نخلط داك الخليط مزيان، غادي نمعكم مزيان مزيان. تقدروا تديروه كاع في ال Moulinex وتخلطوه، تقدروا تمعكوه بيديكم بالمعلقه بحال هكا، المهم تمعكوه مزيان وصافي. ايوا صافي غادي نمعكوه مزيان وغادي نخليه باش غادي نورق المسمن ديالي. صافي دابا راه العجينة تبارك الله شوف كيفاش ولات. صافي راه خدات الطوع ديالها. دابا غادي نقطع مسمنات صغيورين. صافي في هذه المرحلة هذه راني بديت كنقرص في داك المسمنات، راهم ترخفوا ليا شوية. غادي نقرص ونضيف لهم هذاك الخليط اللي درت. هذاك الخليط راه غادي كيخلي المسمن يجي مورق وكيجي زوين، ومع فيهم هذيك الخماره كيتنفخ وكيجي محمر وكيجي رائع البنات. ما نعاودش لكم هذا المسمن، راه. الصراحة انايا عجنته وطيبته وغطيته بشي الحمام. ملي جيت عمرت واحد الكويس تاع اتاي وحطيت دوك المسيمنات. ما نعاودش لكم، عرفتي راهم بنان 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 وكيجيو زوينين. اللي عندها قولون العصبي واللي كيضرها المصران ولا هذا، دير غير الطريقة ديال المسمن، زعما كيضرها ال force ولا داك القمح spécial ولا هذا، غير القمح الكامل راه كيجي زوين. صافي دابا غادي نعاود نقرص معكم واحدة اخرى. غادي نضيف لهذاك الخليط في الثانية الاولى كاملة، المهم من الاول حتى الاخر. صافي وغادي نحطو على جنب وغنمشي ندير المقله تسخن. دابا راني طيبت معاكم وحيده، غنطيب عاوتاني الثانية. شوفوا تبارك الله المسمن، الله يلعب عرفتي ما نعاودش لكم الكويدات ديالي، راه كيجي رائع رائع. شوفوا تبارك الله كيجي محلول وورقة على ورقة، وكيجي احسن من هذاك اللي كنديرو فيه ال force والفينو، كيجي واعر واعر. جربوا الكويدات ديالي اللي ما كيبغيش ال force وهذا، راه هاد المسمن هذا راه كيجي رائع. ايوا صافي كويداتي، ها هو المسمن ديالي طاب، جا على مزينات. وشوفوا ليا تبارك الله كيطيب وكيتنفخ. صافي في هذه المرحلة هذه راني كملت الطياب ديالي ديال المسمن ديالي. شوفوا تبارك الله كيمحلول، ما قدرتش نحله مع سخون، عرفتي حرقني في يديا. وراه ما نعاودش لكم الكويدات ديالي والبنه ديال البنه اللي في المسمن. ايوا بصحتكم وراحتكم كويداتي.